سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. نتوما تشوفوا la vidéo تاع اليوم. مرحبا بكم في قناتنا ميس آية. اليوم راح نشارك معكم اخر تجهيزات يعني اللي درتهم لل bébé باش نروح نولد à l'aise. هنايا كنت شريت شي صوالح هكا. الصراحة يعني انا شريت غير حاجه، الاخرين كامل cadeau، كيما هاد ال porte-bébé انا ما كاش عندي، هذا شرته لي ماما كيما هذاك بازار المدينة اللي كنت شاركت معكم فيه جوله. كيما كنت تشوفوا يدير 165 الف، الحق شباب، qualité vraiment شابه، même la couleur هاد الباش شابه، يعني تناسب بنات ولاد. bon انا عندي ولد mais نحب ديما نجيب حاجة هكا اللي تناسب الاولاد والبنات في القش ولا في الصوالح. sinon الفراش انا ما نديهاش، انا فراش عندي عادي. voilà، وهادو انا شريتهم الصراحه، هادو انا اللي شريتهم، الاخرين جاني cadeau. ها شريت هاد ال gant، كانت خاصني gant، هما عندي بصح حبيت نجيب وحده جديده. وشريت هاد التريكو هذا وشريت السروال. شوفوا هما التريكو والسروال كل واحد وحده، mais كي لقيت شغل design هكا كيف كيف، la couleur كيف كيف، جبتهم شغل كلي ensemble. voilà، ها هو يعني صراحة شابين، même la qualité تاعهم شابه. حتى هما شريتهم عند هذاك بازار المدينه. ال body كنت شريته 55 والسروال شريته 35 ولا 40، والله ما عقلت. تاني هذه grenouillère mais صبر، وحده جبتها لي ماما، وحده جبتها لي عجوزتي. Bon هذا جبتو لي ماما، هاد ال body culotte هذا ديال 55 mille، même هذا شباب، la couleur تاعو عجبتني. Voilà، هذه شغل ما هي marron ما هي بيج. وهذه le grenouillère تاني غير كيفو في la couleur، شريتها لي ماما قلت لكم 65 mille. Même la grenouillère شابه بزاف، حتى ال design تاعها عجبني، جاية باردة خفيفه. مع انا راح نولد هذا الشهر تاع juillet، سما عندي juillet، août، septembre، حتى الاكتوبر كيما نقولوا سخانه. Voilà، يعني هذه ال tissu تاعها يوالم هاد ال moment هذا. وانا البنات ننصحكم يعني ما تكثروش القش في الاول، surtout كي يكونوا عاد صغار nouveau-né. انا صرات لي مع ولدي، راه عندي عرام تاع قش، يعني القش انا ما شريتش، لو كان زعما ما يجيبوليش ولا من نشري داك السروال tricot، parce que شايفين tellement تلبسوهم يوساعوا ولا يطاشا ولا يخسروا. يعني انا بصح les grenouillères انا ما شريتش، عندي واحد الخيرات ربي القش، يعني غير تاع ولدي وراح نربي به خوه، ما حوست زعما نمشي نشري جديد ولا. برك راكم عارفين الجدات يبغوا يديروا داك le geste تاع يجيبوا هكا لحفايدهم وكذا. Voilà، شرات لي هذه، شراتها لي عجوزتي، حتى هذه دير 65 mille، حتى la couleur تاعها شابه. انا هاي انا شوفوا انا هاد la couleur و la couleur الاخرى هيك في les grenouillères ما عنديش، جاوني هادو les grenouillères كيما هكا في هاد les couleurs اللي ما عنديش. وهذا ال couvert شريته 110 mille. صراحة شباب، هذا تاع comique، هذا Bluey، هذا اختاره محمد، قال لي انا هذا نختاره لخويا وكذا. يا قلت له صحة ماما، انت اختار لخوك ال couvert اللي حاب نديروه له يعني في ال parc. هي اختار له هذا Bluey، صراحة شباب. انا كنت حابة واحد اخر في ال bleu nuit، ما يجيش فيه هكا ال comique وكذا، يجي غير فيه غير نجوم وهلال، mais هو من حب له Bluey، ça y est قلت ندي Bluey، ça y est. Voilà، يعني فيها كما تشوفوا فيها ال couvert هذاك، هذيك ال couvre-lit هذاك من تحت ولا مش عارفه البساط هذاك شو يسموه، الحاف والمخده وال drap. Voilà، واصلا هما كيكونوا صغار يعني كم شايفين يكونوا عادي بردانين، يحوسوا على الدفا. سما انا بروحي راني نخمم باش ما نشعلش la clim، malgré انا ما نجمش نفوت الصيف بلا la clim، mais الا حبيت la clim نخرج لبرا. ونخليه هو في البيت. Voilà، راح نغسلهم من بعد باش نلقاهم واجدين. Bon، هنا البنات كما كنتو تشوفوا هكا كيفاش راني منظمة القش موجداته. هنا راني دايرة غير معايا في المال. اليوم حبيت نشري خزانه، حتى نشري خزانه كبيرة ضربه واحدة لل bébé والمحمد يعني مع بعض. راني دايرتهم في السلة البنات، vraiment السلة العمليين بالبزاف. كما كنتو تشوفوا كل حاجة راها مستفه بلاصتها. كما السلة الكبيرة راني دايرة فيها قش على الخرجه، وراكم تشوفوا راه حامي تاع الشتا، parce que راني مستفتهم كيما نقولوا على حساب الشهوره. كيما هادو ما راحش يلبسهم يعني حتى نوفمبر، راح يجوا نيشان سوا سوا على حسب الوقت، parce que même انا محمد زيدته في اوت، يعني طاحت لي نيشان. وهادو les grenouillères تاع المشتى même هما راني دايرتهم بالشهر، يعني راح يجوا تا هما سوا سوا من نوفمبر لهيه، فهمتوني؟ Voilà، تا هما دايرتهم في سله وحدهم. وهادو تاع دروك تاع juillet، août، septembre، octobre، يعني راني دايرتهم حتى هما سوا سوا على حساب la saison هادي. راهم كيما نقولوا من nouveau-né حتى le mois d'octobre، سما واحد 3 mois هكا. راني دايرتهم على حساب الشهورة وعلى حساب l'âge نيشان، باش ما نبقاش هكا ندورو كامل. وهنا تاني les débardeurs كيما هادو الفاقة هادو تاع القماطه راني حطيتهم من الفوق. هادو les débardeurs، السراويل، les body-culottes وكامل حتى هما راني حطيتهم على حساب الشهوره، يعني من nouveau-né حتى اللي كبر، يعني سما الكباره من تحت شوية والصغاره من الفوق. وهاد السلة راني لما فيها كامل les bonnets. Vraiment البنات السلة العمليين تاع الصح وبصحيح، ينظموا كلش. Voilà، وال cosmétique راني درته في هذا البانيو هذا، خير من اللي نمشي نشريه واجد. كان عندي هذا البانيو وشريت هادو الاخرين ال cosmétique تاع ال bébé، كنت شاركتهم معكم في مشاركتي تاع ال cosmétique ودرتهم تما. Sinon الفراشة كما كنتو تشوفوا راه عندي خيرات ربي، راه عندي هادو تاني من ولدي الاول، سما ما كان له نعاود نروح نشري انايا. Bon، هاد l'espace هو اللي حبيت ندير فيه ال parc، mais راني عاد نعبر بعينيا واش يجي ولا ما يجيش. ما حبيتش نديرو في هاد ال côté هذا parce que راح يجي تحت ال télé، donc هنا راني عاد نخمم. وزيد راكم تشوفوا هنا الربله، يعني راها باينة وحده enceinte، باش تنوض تخدم ب66 كشفه. So انا زعما الصراحة ما عنديش problème في هاد le côté تاع ما نخملش اليوم، يعني نخمل غدوه ولا لي غدوه normal عادي، فهمتوني؟ مادام الدار يعني من هي نقية normal، la chambre تاعي عندي عادي تبقى مربله. Voilà، قلت نشوف هاد ندير هاد الجهة اللي منا، parce que كما تشوفوا هنايا كاين les jouets هادو معلقين كدا. Sinon هادو تاع محمد، mais نراح نسي هكا ندخل لخو في الاجواء. Voilà، خصني حتى غادي حتى نخمل كل شيء باش نجبد ال parc وندير. وهادو هما القطنيات اللي راهم عندي تاني à part الاخرين، هادو كيما نقولوا الغلاط الثقال. الاخرين parce que كامل خفاف، couettes، الحايف، قطنيات خفاف، mais هادو هما الثقال اللي راح نغطيه بهم ان شاء الله في المشتى. Normalement دركا ما يتغطاش كامل كيما هكا. وهذا ال landau اللي راح نخرجه فيه، راني دايرة هنايا هذا ال landau même محمد خرجته فيه ودارت له هاد الحيفه، même محمد درت له نفس هاد اللحيفه وخرجته فيها. ما حبيتش نعمل له المخدة parce que هوك محمد نهار الاول قالوا لي نحي له المخدة، ما ديريلوش المخدة خليها هكاك، هي غير كيما راه نرفده ونديه. Voilà، حتى الغطا راه عندي. C'est bon، هنايا بعد ما خملت هذاك ال couvre-lit هذا كنت شاركته معاكم، اللي كنت شريته لمحمد، وريتها لكم في الجولة تاع البازار. اللي تفرجوا la vidéo راهم يكونوا شافوه، sinon دوك خليها لكم في صندوق الوصف هنايا ولا في la fin تاع الفيديو، تحبوا تروحوا تشوفوه روحوا شوفوه. هنايا دركا راح نحل ال parc ونركبه ونشوفو وين راح نديروه، نعبر يعني على حسب بلاصة واش هذيك بلاصة تجي ولا ما تجيش. اصلا باينة بلي ما راحش تجي parce que راها تبان صغيرة. Voilà، كيما راكم تشوفوا ما جاش، parce que ال parc طويل على هذيك البلاصة، donc خاصني ندور البيرو لهذا ال côté باش ال parc يدخل تما ويجي على حسابها. Voilà، ومن بعد نكمل الباقي تاع التركاب. Voilà، كيما هكا دورته. من بعد دوك هاد الصوالح محمد كامل نريقلهم نديهم لل côté الاخر. Voilà، كيما هكا، بانت لي هكا يعني جات مليحة باش وسعت البلاصة تاع ال parc، وخليت لها هذاك ال côté من تما تاع ال vélo فين كانت. Voilà، ومنا دوك ندير ال parc. Voilà، ها هذا هنايا c'est bon ركبته. هذيك الاخرى الفوقانيه هذيك تاع الشاش اللي ركبوها على الناموس على الدبان، sinon هنا جا مليح ça va. C'est vrai ضيقت هنا شوية على محمد، mais normal même هو راه عجبو الحال كي راه هنا خوه خدامه. هادي صحة فين يبدلو la couche، وهنايا فين يرقد، راه باينة ال parc كيفاش داير. هنا باقي دوكا نستنى غير القش والفراش ينشفو. Voilà، هنايا القش كان نشف c'est bon، دخلته راح نطويه، ونستفه في السلال كما قلت لكم. Vraiment وصل عمليين بالبزاف، يعني الصراحة يساعدوا خير من اللي تبقاي هكا تتفي حاجة فوق حاجة وكذا، ومن بعد باش تجبدي ولا في les tiroirs، يعني السلال خير هكا خير، تعرفي كل حاجة فين راها وتروحي directement تجبديها. Voilà. Voilà، هنايا راه الفراش نشف، ركبت هادي اللي قلت لكم عليها تاع الناموس c'est bon. دروك راح نجيب ال matelas ونغلفها. ونفرش فرش يعني الفراش complet ونوري لكم، يعني راكم تشوفوا معايا. Voilà البنات، هذه هي voilà كلش راني فرشتها، يعني vraiment تهنيت. سما دوكا راني موجده la valise تاع ال maternité تاعي، راني موجده البلاصة تاع ال bébé. سما c'est bon، دوكا باقي لي غي ان شاء الله نولد ونسلك على خير وكلش يكون واجد. Voilà هذه صحة، هذه اللي ندير فيها les couches وصوالح هكا على يديا في الليل. راح دوك من بعد نخرجها على برا، ما نخليهاش هكا لداخل، غير دوك نخليها لداخل بلا ما. Sinon voilà هذا هو ال parc، يعني غير من بعد كاش ما نزيد شوية design شوية sticker. Sinon دوك نخليكم نقول لكم bye bye وتهلاو في رسانكم.